أثار القط الفرنسي ريمي ضجة غير مسبوقة في فرنسا بعدما تحول من مجرد قط مشاغب إلى محور قضية قانونية أثارت جدلا واسعا في البلاد. وبحسب ما نقلته الصحيفة ديلي ميل، بدأت القصة عندما اشتكى الجيران من أن ريمي يتسلل إلى حديقتهم محدثا أضرارا مادية ومعنوية بعدما تبول على اللحاف وترك آثار أقدامه على الجدران. المحكمة لم تعتبر تصرفاته بريئة فقررت تغريم مالكته دومينيك فالديز أكثر من $1300 مع إلزامها بدفع $33 إضافيا في كل مرة يعبر فيها القط سور الحديقة مجددا. لكن ريمي لم يأبه بالحكم فعاد إلى مغامراته المعتادة، ما تسبب في رفع قضية جديدة ضده لترتفع الفاتورة إلى أكثر من $2000. ورغم ذلك أبدى كثير من الفرنسيين تعاطفهم مع القط، ووصفت جمعيات حماية الحيوانات الحكم بأنه سابقة خطيرة تهدد حرية القطط في التجول. وبين من اعتبر أن العدالة أنصفت حقوق الجيران ومن رأى أن القضية مجرد مبالغة طريفة، أصبح ريمي أشهر قط في فرنسا.